مشاهدينا، اليوم 6 نيسان هو اليوم العالمي للرياضة. وقد ايه نحن بحاجة للرياضة بحياتنا اليومية، بحاجة انه نكون اكتف وبحركة دايمة. ليه؟ لانه الرياضة كتير مهمة. رياضة مهمة، هي متنفس لنا تنبتعد عن الحياة الضاغطة اللي عم نعيشها يوميا، وأيضا بتخلصنا من أمراض عديدة وخطرة. وغير هيك بتقوي لنا مناعة جسمنا، ونحن بحاجة هلأ أنه نقوي مناعة جسمنا بظل فيروس كورونا. تنحكي أكثر عن أهمية الرياضة وعن الرياضة بشكل عام قديش مهمة بالنسبة للكنيسة والسلام، رح يكون معنا اليوم سر سيلين مطر من الراهبات الباسيليات شويريات. بدي رحي فيك سر سيلين وأشكرك لحضورك معنا اليوم. الله معك ريان، الله معك. اليوم رح نكون عم نحكي أكثر عن الرياضة وخصوصا أهميتها بالنسبة للكنيسة والسلام. خبرينا أكثر سر سيلين عن شعارات الألعاب الأولمبية اللي هي لهالسنة. أول شيء، مثل ما عنوان الحلقة، عنوان البرنامج على الموعد، نحن بنقول لهم للمشاهدين ريان يكونوا على الموعد ب6 نيسان اليوم. هو اليوم العالمي للرياضة. شيء جديد انه شو علاقة الكنيسة بالرياضة؟ انه هيدا السؤال يسأل. طبعا. شو علاقة الكنيسة بالرياضة؟ وليش راهبة بدها تطلع تحكي عن الألعاب الأولمبية وعن الرياضة وعن القيم بين الرياضة وبين الكنيسة؟ وشو علاقة اليو ان كمان، اليونسكو يلي بتهتم بالتربية وبتهتم أيضا بالإنسان؟ الشعارات للسنة 6 نيسان 2021 انه يكون اول شيء هاشتاج بي اكتف. وهيدا السؤال شوي في تشالنج، انه كيف انا بدي اكون اكتف محصور ببيتي بالكوفيد 100%. نعم. بالكوفيد ما عم بعمل شيء ابدا. الاكتيفيتي اللي عندي اقل بكتير من قبل، اذا ما صح. بدنا نقول اكثر من 50%. صرنا على هالحالة سنة. تجي الألعاب الأولمبية من سنة 2007 ريان عم بتقول للعالم، وخاصة البلدان يلي ان ديفلوبمون، يلي هي مثل لبنان، مثل البلدان يلي بعد بحاجة شوي كتير فينا نقول لحتى تضوي على حقوق الإنسان. صح. بتجي اليو ان مع الألعاب الأولمبية en partenariat مع الكنيسة، خاصة الكنيسة بفرنسا، لحتى تقلنا بيظل هيدا الشيء يلي انتو فيه. الانسان بده يكون عم يتحرك اكثر، الانسان بده يكون هالسوفل اللي عنده اللي نحن منه السبور. ما فينا نعمل سبور بلا النفس بلا سوفل. سوفل خاصة بكوفيد، وقت اللي ما عنا نفس، ما عنا اكسجين، خاصة بلبنان. عم بتقلنا فيكم انتم تشاركوا بالبيت، بالمدارس، بالمؤسسات. هلا رح نشوف كيف بواحد ببيته بالمحل يلي هو فيه قادر انه يكون عم بيشارك باليوم العالمي. صح. ومش بس 6 نيسان اليوم العالمي، كل يوم هو 6 نيسان. صح. وكل يوم هو اذا بدك للإنسان يرجع يتطلع بجسمه، يلي هو أول شيء بالانفيرونمون، أول شيء بالبيئة يلي بيقلنا ربنا إنه نحافظ عليه قبل الشجرة وقبل الأمور التانية الأكيد اللي بالبلانيت. أول شيء جسمنا بدنا نحافظ عليه. حتى لي أكتر إذا بدك يكون نحن على تواصل مع يو ان والكنيسة وأيضا الألعاب الأولمبية، سجلنا حلقة بس بزوم دقيقة أو أكثر مع العضو بريزو، بشبكة الكنيسة والرياضة، وأيضا المسؤول عن الأسوسياسيون يلي بتعنى اسمها لو كور بور لو دير. صورت انا وياه حلقه صغيره زوم. فينا اذا بدك هلا نشوف الفيديو لحتى اللي اكثر يشرح لنا هو، لانه المامبر فيها اكثر، شو اهميه السبور بالكنيسه أكيد أكيد. والالعاب الاولمبيه. نعم. خلينا نحضر الفيديو سوا مع المشاهدين. Voilà, bonjour, bonjour à tous, merci pour votre invitation. Je me propose d'aborder
cette journée du 6 avril qui est consacrée au sport au service du développement et de la paix pour voir ensemble comment on peut conjuguer des préoccupations qui concernent l'Église, qui concernent les églises, et des préoccupations qui concernent le monde sportif et le monde des activités physiques. Alors, par rapport à cette journée, peut-être on peut rappeler qu'il ne s'agit pas de mettre en place de nouvelles initiatives, mais plutôt de valoriser des actions qui sont déjà existantes et qui vont œuvrer pour le développement d'activités physiques et sportives au service de la paix et du mieux-être. Et donc, ce qui nous réunit là, ensemble en ce moment, c'est peut-être de voir par rapport aux personnes qui nous regardent, aux personnes qui nous écoutent, de voir finalement, par rapport à ce que je fais déjà, comment je pourrais peut-être faire savoir que j'organise déjà des initiatives qui sont l'occasion pour moi de favoriser le développement des pratiques physiques et des pratiques sportives, et comment quelque part je peux valoriser ce que je fais déjà. Hein, donc c'est un premier message que je vous propose, c'est de considérer que il ne s'agit pas de proposer des choses qui viendraient de l'extérieur, mais valoriser des initiatives qui existent déjà, hein, donc au sein d'organisations au Liban qui œuvrent pour la paix à travers la pratique d'activités physiques et sportives. سير سيلين خلينا نوضح شوي أكثر للمشاهدين عن يلي انحكى بالفيديو. نعم، دكتور جيل لوكوك يلي هو إذا بدك نرجع بنقول مسؤول عن أسوسياسيون لو كور بور لو دير، وعن الكوميتي يلي بتتعلق بالأولمبياد، وبجمعية اثنين بفرنسا اللي هن الإيلوبس والإي سي بي. حكي كتير عن أهمية السبور يلي هو إذا بدك الأكتيفيتي يلي نحن لازم نضل عم نقوم فيها بالمحل يلي نحن فيه. يعني نحن بنقول انه اوكي بدي اروح ادفع الجيم لحتى اروح اعمل سبور، او بدي اروح انا ما بعرف بدي اسباس كتير كبير تعمل سبور، او يعني بنحس نحن انه سبور بده يكلفنا وقت ويكلفنا جهد ويكلفنا مصاري حتى نقوم فيه. عم بيقول هو محل ما انتو بالوضع يلي انتو فيه ليه ما بتخلقوا، وكمان نحن بنعرف انه بلبنان في بالسي كمان عم يشتغلوا على هيدا الموضوع يلي هو عنوانه نفس بروجي مع الستار، مع الفنانين بلبنان. عم يشتغلوا كيف فيهم هن، لأنه الفيجور للمجتمع، لأنه المجتمع بيتأثر فيهم، المراهقين بيتأثروا فيهم، تيعملوا اكتيفيتيات سبورتيف. دكتور جيل عم بيقول انه محل ما نحن، ومن هالقيم يلي فينا ريان نستفيد منها اليوم، انه الصوف الحكي عنه دكتور جيل انه الانسان بس يعمل سبور بيعطي اكثر شيء عنده اياه. هيدي اول قيمه، انه نعطي احسن ما عنا. برافو، نعطي احسن ما عنا، وبعدين ولا مره وقليل ما بنعمل سبور لحالنا. يعني دائما بالسبور نحن بيكون في عنا الانكلوزيون، يعني الدمج. بعدين القيمة كمان الثالثة فيها انه السوليداريتي. يعني احنا اوقات كتير بلبنان بنعرف بالماراثون بلبنان انه بنركض لقيمة معينة او لقضية معينة. صح. عم يدعي كمان دكتور جيل، هلا بنرجع بنشوفه بفيديو تاني، انه بنركض من قلبنا كمان، مش بس من لقضية معينة. لقضية معينة. وبلبنان كانوا عم بيركضوا بعد الشاطرين بالرياضة، كانوا عم بيركضوا كرمال يدافعوا عن قضايا معينة، عن جمعيات يعملوا فاوند ريزنج، تبرعات لجمعيات معينة، وهذا الشيء كتير مهم 100%. بعدين كمان السبور بيساعد الإنسان يعطي أكتر شيء عنده قلنا، والسوليداريتي والاميتيه سوسيال. انه نحن بتتذكري في كتير مؤسسات مهمه مثل الاس او اس، مثل انت اخي، مثل كل الاشخاص يلي بيحسوا حالهم انه نحن مش انكلو بالمجتمع، مش مدموجين بالمجتمع. بيجي هالماراثون حتى يجمع كمان مساواه بين المراه والرجل. يعني هالطريقه هيدا، هالماراثون هيدا ما بتفرق في اذا كنا نحن الام او الفام او كنا عنا أو حتى نوع من ذوي الاعاقه، احتياجات خاصه. نعم صح. هلا عم نشوف
بالصور انه هيدا السبور الرياضه من اجل ديفلوبمون هيومان، لاجل التنميه المستدامه ولخدمه السلام. كيف يعني خدمه السلام من وراء الرياضه؟ الرياضه عم نقول هون انه ما بتكلف كتير. في اوقات كتير نحن بالرياضه خاصه الكنيسه بفرنسا وعم بيجربوا الريفيجي يلي عم يجوا للبلدان، عم بيساعدوهم ليندمجوا بالمجتمع أكثر من خلال الرياضة. والرياضة بتقلنا أنه مننزل كلنا سوا لقضية معينة من دون عنف، فينا نتظاهر على الطرقات بلا ما نكسر، بلا ما نعيط، بلا ما نصرخ، إذا نحن عم نركض هالكورير هالركض من أجل بقلبنا وبعقلنا وكمان بجسمنا لأجل قضية معينة. بفكرة برجع بقول ودكتور جيل قايلة إنه بفكرة إنه الإنسان ما بيركض بس بجسمه، بيركض كمان بقلبه، وهو أول شيء الإنسان لازم يحافظ عليه بالبيئة. وهون بنرجع لرسالة البابا فراتيلي توتي يلي كتير فيها ايام الفراترنيتي يلي هي الاخوه، الاميتيه سوسيال، الصداقه يلي فيها السوليداريتي، التضامن. هودي الايام يلي نحن ريان بحاجه لهم هلا، وبدنا نقول كيف بدنا نعملهم. نعم، يعني الأيام اللي لازم ناخدهم اللي بدل الألعاب الأولمبية توصلهم للعالم من خلال الرياضة هن الوحدة، التماسك، نركض من أجل قضية معينة ونتخلى عن النزاعات. يعني فينا نكون عم نتظاهر ونطالب بحقنا بطريقة سلمية. صح؟ صحيح صحيح. نعم. هلا اذا بدك بنرجع بنشوف بعد فيديو اخر وعلى اساسه ممكن منعلق اكثر. نعم، هذا الفيديو رح يكون عن الرسالة اللي بدها توصلها الألعاب الأولمبية للبنان. نعم، خلينا نشاهده سوا مشاهدينا. De sport et paix. En tout cas, on peut considérer que chaque jour, les athlètes de tout niveau nous montrent, nous démontrent qu'il est possible de s'affronter tout en vivant en paix ensemble, dans un monde d'incertitude. Et je pense que ce monde d'incertitude, on le vit peut-être encore plus intensément depuis un an, dans un monde d'incertitude. Et on peut considérer que l'incertitude peut être quelque part le moteur de ce qui va nous réunir lorsqu'on va s'intéresser à cette dimension de paix, à cette dimension de paix intérieure, à cette dimension de souffle intérieur qui peut être peut-être les prémices de ce développement durable que l'on essaye de développer dans chaque partie du monde. خلينا نوضح أكثر. نعم، دكتور جيل هون عم بيقول إنه نحن الشيء اللي بيجمعنا هو القلق يلي عنا إياه نحن للي جاي، إنه نحن عنا قلق بالمرض، عنا قلق إذا أحبابنا بعدين رح نضل عم نشوفهم إيه أو لا. في عنا أشخاص كتير ماتوا، أشخاص يحتضروا بالمستشفيات. هيدا الشيء عم يجمع الكرة الأرضية كلها سوا، خاصة نحن بلبنان. يعني عم نعيش ظروف كتير ضغطة معيشية اقتصادية ودا فيروس كورونا. يعني فينا ناخد الرياضة كمتنفس لإلنا، كطريقة نرفه فيها عن نفسنا. صحيح. وهون دعوة مش بس للناس كفرد كمثلا أفراد. خلينا ناخد مثلا نحن بمريم تي في، أو نحن عم نشتغل ببنك معين، أو عم نشتغل بمدرسة معينة. ما تغير البوليتيك يلي عندها اياه، ما تغير البرنامج يلي عندها اياه، ضمن البرامج يلي عم تعملها تحولها لأجل السلام. يعني كيف في أنا بالبرامج اللي أنا عندي اياها، بالقدرات اللي أنا عندي اياها، حول تفكيري إني أنا بدي حولها كلها لأجل السلام. وكلنا بحاجة ريان للسلام ببيوتنا، بعالمنا، ببلداننا، بالبلانات تير، بالأرض يلي هي قالنا البابا فرانسيس بلوداتو سي، يعني كن مسبح عن الرسالة كمان عن البيئة. قالنا هيدا البيت الواحد، الميزون كومون لكلنا سوا. ليش ما بدنا نحط فيها سلام؟ لأنه كلنا بنطمح. وحكي دكتور جيل بالفيديو عن السلام الداخلي. يعني أنا السلام الداخلي ببلش بمسكة الباب ريان، إني أنا كيف بدي أفتح باب بيتي، كيف بدي دور سيارتي، كيف بدي أطلع بالآخر. يعني نحن البلدان اللي بحاجة للسلام. الألعاب الأولمبية، اليوان، إجليز إسبور، من خلال دكتور جيل فكروا بلبنان إنه هالبلد اللي هو كتير حلو
بالخارج، بس فيه كتير نزاعات، نزاعات سياسية، نزاعات بلشت عم تفوت على عيالنا، نزاعات بمؤسساتنا في فساد، بدولتنا في فساد. ليه نحن ما بنرجع منعيش إذا بدك الهيومانيزم الأنسنة من خلال اكتيفيتي بتفيد الجسم من خلال وبتجمع الرياضة. الآخر بالآخر، بتجمع الرجل بالمرأة، بتجمع الطبيعي اللي بنحسه نحن انه كامل بالجسد، واللي عنده إعاقة معينة أو شيء خارجي معين، عم تجمع كل الناس، عم تجمع الفقير، عم تجمع الغني، عم بتخلي انه هيدا الشخص كمان يلي عنده إعاقة معينة يكون الأول. يعني في أتليت على الهاند سايكل ريان كانوا يطلعوا الأول بالماراثونات وبالرياضة. إذا الرياضة تجمع، الرياضة تدمج الإنسان مع خيه الإنسان ببيئة وحدة، ببلانات وحدة يلي هي البيت الواحد المشترك اللي علينا نحن أنه نحافظ عليه. استاذ سيلين، ايضا هون فينا نكون عم نعمل رياضه مع اطفالنا بالبيت. الاطفال هون عم بيعانوا من مشكله كبيره، انه عم بيضلهم حتى ما بقى في مدرسه وعم بيضلهم قاعدين بالبيت، عم بيكون دروسهم عم بيتابعون عن بعد، فما عم بيكون عندهم شي نشاطات يعملوها. فينا نكون نحن كمان عم نخصص وقت مع اولادنا انه نقوم بنشاطات رياضيه معينه، وهذا الشيء بيريحنا وبيريحهم. صح، كل واحد هي دعوة دكتور جيل اليوم، دعوة للإنسان بالبيئة اللي هو فيها. مثلا أنا رايح على شغلي بحط سيارتي أبعد شوي وبمشي، ابني بده مي، بدي أنا مثلا ماما جيبي لي المي. معلي إذا أنا بفكري إنه لازم ابني يكون اكتف، إذا السلوغان تبع الألعاب الأولمبية قوم أنت ماما جيب أنت المي واشربها. يعني ليكون نحن جسمنا دايما بهالحركة. يلي في أوقات نحن ببيتنا ما حطيناه نحن الفيديو، بس فينا نمرق على الشاشة ريان بعد اليوتيوب لعيال صوروا عم يعملوا سبور سوا بالبيت، حاطين على اليوتيوب جيمة معينة أو رقصة معينة وعم يلعبوا كلهم سوا. خاصة فيهم يرجعوا الأشخاص يفوتوا ويقروا أكتر un.org، بعرف إذا ببينوا هلا على الشاشة eglise.sport.fr، ليشوفوا الكونفرنسات اللي عم تنعمل، السيمينارات اللي عم تنعمل، الكان، المخيمات. فيك تقولي لي كيف هلا بكوفيد عم يعملوا ديكان؟ ما هي بالطبيعه قد ايه انقى من الطبيعه، يعني وما الطبيعة فيها هي شيء ما بتكلفنا شيء، وهي موجودة من ربنا وفينا نلجأ لها تنعمل كتير نشاطات ومش مسكره ابدا. يعني في الانسان يستفيد منها. وهلا عندنا وقت اكثر من قبل حتى نحن ننقي ساعه بالجمعه او ساعتين بالجمعه تنروح فيها نحن وعائلتنا، ونكون عم نشوف الطبيعة قديش مهمة، ونكون نحن عم نركض، ونكون نحن حاطين عم نمارس الرياضة معينة. مش ضروري بس الركض، مش ضروري الماراثون بس، فينا نخلق اشياء كثيرة من البينبون لراكات، امور بالطبيعة نحن وصغار كنا نلعبها وكنا نحبها. وهلا في حاجة انه نرجع نعيش اللي كنا نعيشه نحن كمان قبل. اكيد، وهذا الشيء بيعطينا فرح وسلام، ومثل ما قلت قد ايه نحن بحاجه لهالسلام بظل كل الاجواء الضاغطه اللي عم نعيشها. وايضا كمان فينا نكون عم نعمل على الدراجه الهوائيه، يعني هون لانه عندنا مشكله طبعا بنزين هلا كمان جديده، فينا نكون عم نمارس رياضه من خلال البيسيكلات، يعني نتنقل من محل لمحل. وهذا الشيء مش عيب، يعني هون بلبنان يمكن هذا الشيء ما كتير بنشوفه، بس لازم تبلش العالم انه ترجع مثل ما قلنا لورا وتستعمل الدراجات الهوائية وتروح فيها من محل للتاني. صح، إذا محل آمن بتقدر إنه تروح فيها من محل آخر. في كمان إيماج كتير مهمة ريان، هي صورة البون، صورة الجسر. دكتور جيل كمان بيعلق عليها بصورة الجسر يلي هو بيجمع. وانت الفكره وقت اللي انت حتى نحن باوقاتنا اليوميه وبايامنا اليوميه بس نقول شو رايكم نروح الجمعه اللي جايه او الشهر اللي جاي على هالمحل معين، انت هون عم بتكوني باتيزور دو بي. يعني انت هون
تحاولي تجمعي الناس. الناس مع وهون بعضها. نحن نسينا بعضنا، يعني بعدنا اكثر عن بعضنا، وفي اشخاص صرنا زمان ما شفناهم، في اشخاص ما عم نشوفهم ابدا. يعني بتحسي شغلنا اليومي وهمومنا عم بتبعدنا عن بعضنا. ليه نحن ما بنستعمل كمان هيدي الايماج، ايماج الجسر؟ في اشخاص نحن صرنا زمان ما حكيناهم، ليه ما بنتصل فيهم وبنسال عنهم؟ ليه ما بنقول لهم انه بركي بنعمل شيء معين بطبيعه اكيد بيكون سيف لانه مش مسكره؟ هالامور هيدي اللي نحن هون بدنا بحاجه نبقى لها. نحكي عن هذا الموضوع. بنحس سرسرين على طول انه عنا نوع من الكبرياء، انه مين بده يتصل بالتاني قبل. ويمكن هذا الشيء خاصه كمان بالسلام، انه ما عنا سلام داخلي. هيدي بدنا نعمل فقرة لحالها. صح، هون الانيشياتيف المبادر. وهون دكتور جيل هو من الاشخاص المبادرين، هو يلي انه قرر اكيد انه يطلع وينبش باي محطه بلبنان، قادر لانه هو مامبر بالريزو اجليز اسبور، لحتى يوصل هيدي الفكره ببلد كتير حلو، ببلد العالم بالغرب كتير بحبوه، ولكن عم بيشوفوه عم يتخبط بكونفليات، بصراعات، وعم بيقول ما ننطر الدولة، ما ننطر الشخص الفلاني ليبلش. المبادرة تبدأ من الداخل، صح. السلام يبدأ من الداخل. وهون دعوة لإلي أنا أول شيء، ولإلك ريان، ولكل شخص عم بيشوفنا، بدنا نقول لهم ما يخافوا انه يبادروا. يعني يمكن نحن بنخاف من ردة فعل الاخر، بس لو شو ما كانت ردة فعل الاخر نحن علينا نبادر. صح، السلام يبدأ من حيث نحن، بالقدرات اللي عنا اياهم، بالريسورس اللي عنا اياهم، تنرجع نلتقي بالاخر. وريان بس نلتقي بالاخر عم نلتقي بذاتنا. يعني اليوم الحوار انا وياكي قد ايه حلو، عطاني فرح لإلي، وقدرت انا كمان شوف نعم، قدرت انا التقى بحالي يلي في قيمه انت عندك اياها مشتركه بيني. قد ايه نحن بحاجه، محل ما نحن بمؤسساتنا الكبيره، ما تقول انا ما فيي وانا مش دعوتي هيدا الشيء، مش الميسيون اللي لإلي هيدا الشيء. البنك بيقدر، فتال والشركات الكبيره اللي عندنا اياهم بلبنان قادرين هن بهيدي الاحوال يعملوا هالمبادرات. الام ببيتها، الاخ، الاخت، مين ما كان، الخوري، الراهب، العلماني، الرئيس، ما ننطرها من اشخاص ما عندهم اياها. هون بدنا نقول سرسلين، يعني فينا من خلال الرياضة نعطي فرح، نعمل أجواء فرحة، نعمل أجواء إن كان بالمنزل، إن كان مع أشخاص صرنا زمان مش شايفينهم. فينا من خلال الرياضة نكون عم نعمل هذا الشيء. صح، بهدف السلام، وبهدف التنمية، تنمية الإنسان. وهون نحن إذا أنا وياك اليوم نفكر ريان، وين نحن عم نعمل مبادرات لتنمية الإنسان؟ سؤال يطرح لإلنا اليوم، لمريم تي في أكيد يلي هي الرائدة بأمور القيم اللي بتتعلق بالمرأة، صح. اللي بتتعلق بالبيئة، اللي بتتعلق بالوطن، اللي من خلالها نحن بنكون مرتاحين إنه نطلع ونحكي عن هذا الموضوع. ومريم تي في وغير أكيد محطات بيبتغوا السلام صاروا قليل. ونحن كمان علينا نكون بيونيين، نكون رواد بهيدا الموضوع يلي الإنسان بحاجة لإله صار، لأنه نحن ضيعنا البوصلة. صح. ضعنا وين رايحين. يعني غير انه نعطي السلام لغيرنا والفرح لغيرنا، نكون عم نحافظ على حالنا، على الاتر ايمان تبعنا، على الكور تبعنا. نعم، هيدا دكتور جي حكي انه نحن هدفنا الميوقتر، مش بس البياناتر. اللبناني بعد ما وصل للبيانات، بس من خلال السبور قادرين نحن انه نوصل للميوقتر تبعنا. منه بعيد، جوا بقلبنا، بس نرجع للبي انتريور، ونرجع بعلاقتنا اكيد بالاجليز وسبور. عم نحكي الفوا، عم نحكي الايمان، عم نحكي الانسان بداخله، هو الروح الرياضية، الروح بداخله. اذا فتش عن الله بيلاقيه جوا، إذا فتش عن السلام بيلاقيه بعلاقته بالله، وإذا فتش على السلام بيلاقيه بعلاقته بالآخر. صح. وأي بروجي، أي انيشياتيف بتدخلني بهيدا كله هي الرياضة. نعم، هون كمان بدنا نذكر انه الرياضة بتفرجي سرسلين الوجه الحضاري لحيلا بلد.
كيف نحن بلبنان قد ايه بحاجه للرياضه. كان في فوز للمنتخب اللبناني مبروك. ايضا بالخارج، عم بيحقق كتير انتصارات. هون بدنا نقول له الف مبروك وان شاء أكيد. الله يكفي. أكيد. قد ايه هون كمان نحن كلبنانيين هون وقت نلاقي انه المنتخب اللبناني برا عم بيحقق انتصارات، قد ايه نحن بهذا الظرف الصعب اللي عم نقطع فيه بنحس حالنا مبتهجين، يعني بيعطينا مثل امل اذا بدك. صح صح. نعم. أكيد نحن كمان بنحييهم وبندعي بدنا الإعلام. نقول لهم الف مبروك. أكيد. وبندعي الإعلام إنه يضوي. صح 100%، مش بس على المأساة، انه نضوي على الشيء الحلو، نعطي نتفة امل للعالم. شوية ثقافة ريان، شوية سبور، شوية إنسان، يعني شيء الإنساني نحن كتير بحاجة له بظل الأشياء يلي عم نعيشها. استاذ سيلين، نحن للاسف وصلنا لختام فقرتنا لليوم. بتحبي توجهي كلمة أخيرة للمشاهدين اللي عم بيسمعوا؟ أنا بقول من خلالك ريان، من خلال مريم تي في الرائدة إذا بدك بهيدي المواضيع، يعني نحن بس بنفكر بشيء بندق بابها ودايما بتكون حاضرة لأنه تستقبلنا لتوصل صوتنا. بدعيهم انه يشوفوا اكثر عن هالموضوع الاولمبياد من خلال un.org نعم، او خلينا اجليز نسكر اسبور بالويب او كل هالامور. اذا فاتوا بيس اسبور كمان، هيدي اسوسياسيون مهمه، فيسبوك، انستغرام، يوتيوب. وحتى لحتى مش بس لانه نحن بحاجه لامور زياده هيك بيعرفوا اكثر، وكل يوم لازم يكون لخدمه الانسان، لخدمه الانسان ولعيش الانسان وللتنميه الانسانيه المستدامه. نعم. شكرا لك ريان. أنا بدي أشكرك كمان سير سيلين مطر لوجودك معنا اليوم. شو رأيك نتطلع تنختم الفقرة، نتطلع بالكاميرا ونقول بي أكتف أنا وياك شعار الألعاب الأولمبية للسنة؟ بي أكتف.